السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاجعة الشعب العراقي بوفاة الشاعر الشعبي سمير صبيح، الخبر الذي نزل كالصاعقة على الجميع، ومنهم الشاعر كريم دخيل الذي ظهر حزنه على الفيسبوك بوفاة صديقه سمير صبيح، إن لله وإنا إليه راجعون، حيث وقع حادث السير الذي أودى بحياة سمير صبيح في قضاء بدرة في محافظة واسط التي ينحدر منها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تعددت الأسباب والموت واحد، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. سائلين المولى عز وجل له الرحمة والمغفرة، اللهم ارزقه دار الخير من داره، اللهم ارزق أهله وزويه الصبر والسلوان، إن لله وإنا إليه راجعون، اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه. ربنا يرزق أهله وزويه الصبر والسلوان، عزاءنا لأهل العراق جميعا ولأهلي خاصة.